أهلا بيكم سنة 6 في سلسلة حل كتاب المعاصر لمنهج كونكت. أتمنى أن انتوا تشتركوا معنا في القناة وتتابعونا في كل جديد عشان تشوفوا بقية الوحدات وبقية الدروس. النهاردة it's time for lesson 3. وقت lesson 3 الدرس التالت الوحدة الأولى. هنقرأ مع بعض الدرس ونطلع language notes أهم التفاصيل والمعلومات الجديدة في الدرس بتاعنا. الدرس بتاعنا بيبتدي النهاردة بإيميل، انه بيدربني ازاي اكتب عن ايميل، والايميل كله موضوع ان احنا هنعرف ان وائل is in New York، موجود في نيويورك for a year لمدة سنة with his family مع أسرته. يلا بينا look and read، نبص في الصورة عندنا ونقرأ الايميل بتاعنا. بداية لازم نتعرف على تفاصيل كتابة الايميل. عشان نكتب ايميل لازم بداية بنبدأ بتو، وبعد كده نكتب قصادها اسم. تو معناها إلى، يبقى هنبعت اسم ايه؟ المرسل إليه. المرسل، بس مش هنكتب اسم المرسل إليه بس، احنا هنكتب البريد الإلكتروني بتاع المرسل إليه. زي ما هنا المرسل إليه كان اسمه سامر @email.com. بعد كده هنكتب from، وfrom معناها من، يعني هنكتب اسم المرسل اللي باعت الخطاب بس على هيئة بريد إلكتروني، يعني هنكتب وائل توفيق @email.com. بعد كده هنكتب subject، والسبجكت ده اللي هو الموضوع بتاع الإيميل اللي هو life in New York، اللي هيحكي لنا فيه المرسل اللي هو مين؟ وائل. هيحكي لنا عن life حياته in نيويورك اللي قضى فيها سنة في نيويورك. يبقى أول تفصيل عندنا في الإيميل لازم نكتب to واسم المرسل إليه على هيئة بريد إلكتروني، from من اسم المرسل على هيئة بريد إلكتروني، subject الموضوع وهنكتب الموضوع بتاعنا. بيبعت وائل الإيميل وبيقول هاي سامر، ازيك يا سامر؟ how are you، كيف حالك؟ I'm well، أنا كويس جدا. and New York، مدينة نيويورك is great، بتكون عظيمة. our apartment، الشقة بتاعتنا is on the 16th floor، بتكون في الطابق السادس عشر اللي هو 16. نبتدي بأول نوت عندنا، وأول نوت عندنا اللي هي مين؟ on. هنعرف كلنا مع بعض إن الفلورز اللي هي مين؟ الطوابق، كاتبين floors. ايه floors دي بالعربي؟ معناها الطوابق. الطوابق بيسبقها حرف الجر ايه؟ يسبقها حرف الجر on، يعني نقول on والفلورز، on والفلورز في الطابق الفلاني. طب يعني انا عايزه اقول الطابق الاول والطابق الثاني والطابق الثالث، دي بنسميها اعداد ترتيبيه. يعني ايه اعداد ترتيبيه؟ يعني انا عندي 1 ده رقم واحد، رقم. لكن لما اجي استخدم عدد ترتيبي مش هقول واحد، هقول مين؟ الاول. فالعدد الترتيبي من 1 بنقول عليه first. تاني رقم عندنا اللي هو 2، 2 ده رقم 2. طب العدد الترتيبي منه اسمه ايه؟ مش اسمه 2، اسمه second، اسمه second. يعني ايه second؟ يعني التاني، يعني بالترتيب بيكون التاني. نروح بعد كده على 3. 3 معناها رقم 3، لكن التالت مش هنقول 3، هنقول third، معناها الثالث، وده العدد الترتيبي معناه الثالث. من أول رقم 4 زي 4، يعني رقم 4 عايزة أجيب العدد الترتيبي منها اللي هو بنرتب بيه، مش هنقول 4 في الحالة دي، هنقول fourth. يعني fourth بقى معناها الرابع، معناها من أول رقم 4 بنقوم قايلين ايه؟ fifth، 6 ونزود th عادي. تمام؟ يعني معنى كده ان 1 العدد الترتيبي بتاعها first، 2 العدد الترتيبي بتاعها second، 3 العدد الترتيبي بتاعها third، 4 العدد الترتيبي بتاعها fourth. طب مثلا انا عايزه اقول الطابق ال16، عايزه اقول السادس عشر، يا ترى هقول 16؟ لا مظبوط، اكيد هنزود على الرقم بتاعنا th، ففي الحالة دي العدد الترتيبي من 16 هنقول 16th، يعني السادس عشر. السادس نقول 16th ونزود plus th تبقى 16th، يعني السادس عشر. طيب في عندنا حاجة مهمة دلوقتي قلناها. طب يا ميس انا عايزة اقول في الطابق السادس عشر،
لسه قايلين مع بعض ان مين، ان on بتيجي مع مين، on بتيجي مع الفلورز. يبقى معنى كده لو انا عايزه اقول في الطابق ال16 قبل الادوار بناخد حرف الجر on، يبقى نقول on the 16th 16th floor. on the 16th floor دي معناها في الطابق السادس عشر. تمام. اول نوت. طيب نكمل الايميل بتاعنا. بيقولوا الشقة بتاعتنا is on the 16th floor، يعني في الطابق ال16. so لذلك المترتب على كده ان we have a great view of the city، يعني احنا عندنا وبنمتلك great view يعني منظر عظيم جدا of the city للمدينة بتاعتنا. New York has a lot of green spaces. مبسوط جدا بحياته في نيويورك. بيقول ان نيويورك has بتمتلك a lot of green spaces، يعني كثير من المساحات. space وقابلتنا قبل كده لما جينا اتكلمنا عن الكوميونيتي جاردن اللي هي الحديقة اللي بتكون فوق سطح المباني. a lot of green spaces يعني المساحات الخضراء. المساحات فيها كمان email there are يعني بيوجد also projects يعني مشاريع to create new parks and green spaces. بتوجد مشاريع كتير عندنا كتير جدا في نيويورك. to create يعني create مظبوط يعني تخلق. new parks يعني حدائق جديدة and green spaces ومساحات خضراء جديدة in parts of the city. part of the city يعني في أجزاء المدينة that no one uses now اللي ما فيش حد بيستخدمها دلوقتي. تمام. زي ايه؟ like the famous high line. the famous high line like هنا معناها مثل الفيموس high line يعني خط السكة الحديد المشهور اللي هناك. do you know about it؟ اتفقنا ان السؤال اللي يبتدي بأفعال مساعدة زي مين؟ am و is و are و was و were و do و does و did و can و could. كل الأفعال المساعدة ده سؤال اللي بنجاوب عنه ب yes or no اللي بيبقى معناه هل. do you know هل انت know about it تعرف عن famous high line ده اللي هو خط السكة الحديد ده. طبعا ده سؤال تعجبي. هل انت بتعرف عنه؟ ولو عارف عنه ياريت ترد عليه في الايميل بتاعي. كمل وائل الايميل بتاعه قال years ago منذ سنين the highway line الخط السكة الحديد بتاعنا ده was a railway line كان خط سكة حديدية. but in 1980s يعني في 1980 طبعا احنا ملاحظين هنا in بتيجي مع مين؟ مع السنين. في سنة 1980 trains stopped القطارات توقفت using it يعني توقفت عن using استخدامه. فبقى المكان ده أكيد بقى الخط السكة الحديد ده بقى مهجور. تمام يعني مفهوش أي حد. some local resident some local resident يعني كلمة resident يعني مقيمي المقيمين بتوع المكان. local المحليين اللي بيكون جوه البلد مش برا البلد. يبقى local resident معناه السكان المحليين أو المقيمين المحليين بتوع المنطقة. then decided to قرروا decide to يعني قرروا to make the old railway into a big long park. بدأوا إن هما make into احنا عندنا make بمعنى يصنع، لكن لو قلت make into يعني بيغير شيء أو بيحول الشيء. بدأوا make إن هما يحولوا old railway اللي هو خط السكة الحديد القديم أو old into حولوه لإيه بقى big long park. يلا بينا big كبير long يعني طويل park يبقى حولوه لمين؟ حديقة مواصفاتها ان هي long طويلة و big يعني كبير. that everyone could use everyone أي حد could use يعني يقدر يستخدمها. now it's a green space with more than 500 species of plant and trees in it.
ايه الكلام الحلو الكتير ده؟ بيقولي now دلوقتي اتغيرت بقت ايه؟ it's a green space. قابلتنا قبل كده في الليسنز اللي فاتت، معناها مساحة خضراء with more than 500 species. with يعني مع أو بي أو مزودة بي. more than أكتر من 500 species. يعني species يعني فصيلة من of plants من النباتات and the trees والأشجار in it. بقى فيها أكتر من 500 فصيلة من الأشجار ومن النباتات in it. زرعوا كل هذه المنطقة. It is 2.5 kilometers long. دلوقتي طولها، اتكلم عن طولها وقال ايه؟ 2.5 كيلو متر long طولها. and you walk through it. when you walk through it يعني عندما you walk انت بتمشي through it عبرها. you can see artworks. تقدر تشوف أعمال فنية كتير. الأعمال الفنية دي مش معناها رسومات وحاجات من دي، معناها أعمال فنية زي مثلا ايه؟ fountains، بتكون في نافورات، بتكون في أشكال حلوة، بتكون في أشجار حلوة، بتكون في artworks أعمال فنية. and watch a theater performance. وتقدر هناك في الحديقة الجديدة اللي كانت زمان old railway يعني خط سكة حديد قديم، تقدر تلاقي تشوف فيها artworks أعمال فنية. watch a theater performance تقدر تشاهد theater performance يعني أداء مسرحي هناك، فعملوا فيها مسارح. eat delicious food وتقدر كمان تاكل delicious food يعني طعام لذيذ. or go running أو ممكن تذهب لممارسة الجري. or just hang out with friends أو تقدر ان انت hang out يعني تقضي وقت ممتع، تتفسح with your friends في أصحابك في المكان ده. هنطلع أهم كلمة عندنا اسمها كلمة ايه؟ hang out. hang out يعني ايه يتفسح؟ اسمها hang out، معناها يتفسح، معناها يقضي وقت مع أصحابه وهكذا. I think it's my favorite place in New York. بيقول لنا وائل ان انا بعتقد ان ان البارك دي اللي هي كانت اصلا highway line كانت خط سكة حديد. my favorite place يعني مكاني الفيفورت المفضل. تمام، يلا بينا نقول برضو عشان اللي نسى، احنا دلوقتي عايزين نقول favorite يعني favorite يعني المفضل. نقول تاني مع بعض favorite. favorite. طب انا عايز اقول مكاني المفضل يبقى اقول ايه؟ favorite. favorite ايه؟ place. favorite place. طب انا عايز اقول مادتي المفضل هقول favorite subject يعني مادتي المفضلة. رياضتي المفضلة هقوم قايلة favorite sport يعني رياضتي المفضلة. هو هنا بيقول انه بيعتبر افضل مكان ليه فين؟ في نيويورك. it passes through. it passes through يعني ايه passes through؟ يلا بينا pass through. pass through. اصلا احنا عندنا حرف الجر through بمعنى ايه؟ معنى عبر. يبقى pass through يعني بيمر عبر، بيمر. يعني مثلا نحطها في جملة كده انا عايزة اقول ان انا ما عديت عبر البارك دي، بقول ايه؟ I pass through the park. يعني انا ايه؟ مشيت عبر البارك. ممكن ما اقولش pass، اقول I walk through the park يعني انا مشيت عبر الحديقة. بكده ده تاني phrasal verb عندنا قابلنا. اولا الphrasal verb اللي معناه يتفسح اسمه hang out. يمر عبر اسمها pass through. pass through the neighborhood. يعني neighborhood يعني الجيرة او المنطقة المجاورة. يبقى البارك دي pass through يعني بتمر عبر our neighborhood يعني الحي السكني المجاور بتاعنا. so لذلك المترتب عليه إن I often go there.
طبعا often معناها غالبا، اللي بتدي لي عدد المرات اللي قابلتنا في lesson 2. أنا غالبا go there، بروح هناك with my parents، مع والدي. Here is one of my photos، يعني دي واحدة من my photos، اللي الصور of it، الصور ليها للبارك دي. بدأ وائل في الباراجراف اللي بعد كده يقوله How are things in Alexandria؟ How are things؟ How are things يعني كيف الحال، الدنيا عاملة ايه في اسكندرية. ودي طريقة تانية ان احنا نقول ايه How are you؟ تمام. يبقى how are things معناها كيف الحال، يعني بيسأل عن الأحوال. نعمل notes لما نيجي نسأل عن الحال هنقوم قايلين ايه how are you لو أنا بسأل عن حالك. طب لو سألت عن كيف الأحوال في المدينة بتاعتك، مش هسأل عن حالك انت، هقول how are things. كل دي أساليب للسؤال عن الأحوال. how are you، how are things. How are things in Alexandria؟ كيف الحال في اسكندرية. I miss home، أنا بفتقد البيت جدا. بفتقد الوطن بتاعي اللي هو في اسكندرية. تمام. يعني home ممكن تكون معناها بيت وممكن تكون معناها وطن. هنا I miss home يعني أنا بفتقد الموطن بتاعي اسكندرية وبيتي. New York is very noisy all the time. بدأ وائل هنا يقول لنا العيوب اللي قابلته في نيويورك ان هي is very noisy، يعني بتكون صاخبة all the time، يعني طوال الوقت. ان هي مدينة مزدحمة زي ما احنا عارفين، او لو انتوا سمعتوا عن مدينة نيويورك قبل كده، ان هي مدينة مزدحمة طول الوقت. Alexandria is much quieter at night. اسكندرية على العكس تماما is much quieter، يعني quieter يعني أهدأ at night بالليل. There are lots of different restaurants. بيوجد there are lots of different restaurants، يعني مطاعم كتير جدا here in New York، في مدينة نيويورك. And the food doesn't taste like the food at home. دي تاني شكوى لي، قال ان الفود doesn't taste، يعني taste يعني يبدو مذاقه، doesn't لا يبدو مذاقه like زي او مثل the food at home، يعني الطعام في الوطن بتاعي اللي هو في اسكندرية. I think the food tastes more delicious in Egypt. انا بعتقد ان الطعام بتاعي طعام بيبدو delicious أكثر لذاذة، أو طعامه لذيذ أكتر in Egypt، في مصر. I miss our food so much. أنا بفتقد our food، الطعام بتاعنا so much very much يعني جدا. ختم الإيميل بتاعه طبيعي هيختمه بيقوله write soon، اكتب لي قريب and tell me all your news، وقول لي كل أخبارك. وائل، وختم وقال مين وائل. استفدنا من هنا طبيعي في آخر الإيميل هنا كتب له مين وائل. نرجع تاني، استفدنا من هنا طبعا كلمات كتير جديدة هنقراها دلوقتي مع بعض، بس الأهم ان احنا استفدنا ازاي نكتب ايميل. ازاي نكتب بداية كتابة الإيميل هتقولوا after me، تقولوا ورايا كده. أول حاجة عندنا اسمها ايه؟ أول حاجة عندنا احنا بنقول مين to واسم المرسل إليه. يلا بينا. أول حاجة بنقول ايه to واسم المرسل إليه على البريد الإلكتروني بتاعه. تاني ركن من كتابة الإيميل بنقول ايه from، ادي from وايه واسم المين المرسل على هيئة بريد إلكتروني. تالت ركن عندنا ان احنا بنقول السبجكت اللي هي مين اللي هو الموضوع. يبقى أول 3 أركان في الإيميل إيه هما to والمرسل إليه البريد الإلكتروني بتاعه، from من واسم المرسل والبريد الإلكتروني بتاعه، subject الموضوع، ونكتب موضوع الإيميل بتاعنا. بعد كده هنبتدي نقول في الركن الرابع عندنا ان احنا بنقول هاي واسم المرسل إليه. هاي واسم المرسل إليه زي ما موجود هنا انه بعت لمين لزميله سامر. بعد كده لازم طبيعي لما نبتدي الإيميل مش ندخل على طول في الموضوع، بس لازم نسلم الأول على مين على اللي احنا بعتله الإيميل. فهنقول له ايه how are you،
how are يعني كيف حالك. دي بنسميها جملة استفتاحية قبل ما تبتدي في الموضوع بتاعك. تقولي how are you. طب ميس ممكن اكتب حاجة تانية غير how are you؟ اكيد، يلا بينا. ممكن نقول مع بعض هنا ايه، ما نقولش how are you، نقول له والله انا هكلمك في ايه. يبقى له I am sending the email، انا ببعت لك الايميل ده to tell you about. وتقول بعد كده تقول له ايه، يبقى بعد ما ارحب بيه ماشي هقول له ايه، هقول له how are you، وبعد كده اقول له ايه I am sending يعني يعني انا باعت الايميل دوت to tell you about عشان اخبرك عن. لو انا هخبره زي وائل هنا عن life in New York يبقى له ايه about life in New York يعني حياتي في نيويورك. بعد ما كتبنا الجملة الاستفتاحية طبيعي هنكتب الجملة الاستفتاحية ونتكلم عن الموضوع شوية. بعد ما نتكلم في الموضوع طبيعي زي كأنه موضوع تعبير هنختم نقول ايه. تعالوا بينا نشوف الختام. ممكن نقول زي وائل هنا عم قايل ايه، يلا بينا write soon and tell me your news. هختم الايميل بتاعي واقول له اكتب لي soon قريب and tell me all your news وقول لي كل اخبارك. تمام، دي تعتبر جملة ختامية. ممكن نكتب جملة ختامية تانية، اي ممكن نقول ايه see you soon اراك قريبا لو انتوا قريبين من ايه من بعض. ممكن نقول له كمان ايه best wishes يعني best wishes يعني مع ارق التماني، يعني مع ارق امنياتي. احنا كده كتبنا الايه الختام مع بعض. طبعا في نهاية الايميل بنقوم ايه ماضيين في الاخر باسم الايه المرسل اللي هو كان مين وائل. يبقى هنراجع تاني مع بعض. كتابة الايميل هنبتدي بمين to، والبريد الإلكتروني بتاع المرسل إليه from، والبريد الإلكتروني بتاع المرسل subject والموضوع. بعد كده نقول hi ونقول ايه اسم المرسل إليه. بعد كده نبتدي نقول how are you كجملة استفتاحية للإيميل. how are you I'm sending this email to tell you about عشان أخبرك عن. بعد كده نقوم بعد ما نكتب عن الموضوع ننهي بجملة ختامية نقول write soon and tell me all your news يعني اكتب لي قريبا وأخبرني عن كل أخبارك. أو ممكن نختم see you soon أراك قريبا، أو نختم ب best wishes كجملة ختامية يعني مع أرق التماني. وما ننساش نمضي في الآخر باسم مين، باسم المرسل المرسل اللي هو باعت الإيميل. كده احنا اتدربنا ازاي نكتب ايميل وعرفنا ازاي نكتب الايميل. نبتدي نشوف الكلمات الجديدة بتاعتنا الاول. الكلمات الجديدة اللي قابلتنا هنا في اليونت كانت ايه؟ تعالي نشوف الكلمات الجديدة اللي قابلتنا. اول word عندنا كانت قابلتنا كانت railway line خط السكة الحديد. تقولوا after me هتكرروا ورايا railway line. السكان المحليين اسمهم local residents يعني السكان المحليين. أناني هناخدها شوية كمان شوية في القصة اسمها selfish. عملاق أو ضخم اسمه giant. الكلمات الجديدة التانية عندنا فارغ empty. فتحة أو ثقب hole. أعمال فنية artworks. يتذوق taste. جميل lovely. منظر view. فصل season. نوع أو فصيلة species. صامت يعني silent. ضئيل الحجم صغير tiny. خط سكة حديد the high line. طبعا الجي والاتش عندنا يعني ايه silent letter مش هيتنطقوا. the high line. ببطء slowly. طابق أو دور floor. عرض مسرحي
theater performance theater performance. خطأ wrong. طبعا هنا برضو ال W silent letter يعني مش بتتنطق، فنقول ايه wrong wrong. غصن الشجرة اسمه branch branch. ناعم أو لين soft soft. فجأة suddenly suddenly. صوت اسمه sound sound. مشهور famous famous. مزعج noisy noisy. conjugation تصريفات الأفعال اللي عندنا. أول تصريف عندنا ينشئ create created. يمر أو يعبر pass passed. يفتقد miss missed. يشارك share shared. يغطي cover covered. تصريفات الأفعال اللي مش بنحط لها ايدي. يعرف know knew. يشعر feel felt. يخرج ويتفسح hang out hung out. يخبر tell told. يسقط fall fell هنروح على الجزء التاني عندنا قبل ما ندخل على اللانجوج نوت. نقرا القصة بتاعتنا اللي في lesson 3. والقصة بتاعتنا في lesson 3 بتكلمنا عن مين؟ بتكلمنا عن the قصة بتاعتنا عن the selfish giant. بداية القصة عندنا في selfish giant. طبعا القصة عندنا بتكون فيها beginning بداية، وبتكون فيها middle بتكون فيها وسط، وبعد كده بيكون عندنا النهاية. هنبتدي في القصة بتاعتنا في the selfish giant. بيقول in a village ماشي في القرية عندنا there lives a giant. كان بيعيش giant فيها. ايه giant دي؟ يلا بينا. giant دي يعني ايه؟ a very big person. يعني giant a very big person. يعني ايه؟ يعني شخص ضخم كبير. ده البطل بتاعنا بتاع القصة. who has a wonderful garden. الذي has كان بيمتلك a wonderful garden يعني حديقة رائعة. in his garden في الجاردن بتاعته دي there are tall trees. كان في أشجار طويلة جدا. beautiful flowers يعني ورود جميلة. and soft green grass وحشائش صفتها green خضراء وsoft يعني ناعمة. كان موجود فيها أشجار طويلة تخيلوها و beautiful flowers وورود جميلة وgrass green soft green grass وgrass خضراء وناعمة وجميلة. بس كده لأ، فيها حاجات تانية. قالك there are colorful birds. وكانت بتوجد colorful birds يعني طيور رائعة singing in the trees بتغني في الأشجار and bees on the plants. وفي bees نحل موجود on the plants على النباتات. every afternoon كل afternoon on their way home from school. on their way home يعني on their way home يعني في طريقه نكررها ونقوم قايلين on the way home. on the way home يعني في طريقي إلى المنزل. طب عايزة أقول في طريقي للمنزل من المدرسة، أقول on the way home من المدرسة يقولي from school from. في طريقي من من طريقي للبيت from school من المدرسة. the local children الأطفال المحليين اللي هم المقيمين في المكان come to play بيأتوا عشان يلعبوا in the giant's garden في حديقة الرجل الضخم ده. the lovely gardens always. the lovely garden always الحديقة الرائعة دي always ايه بقى؟ always
makes the children happy. كانت بتجعل الأطفال happy، مبسوطين. حصل ايه بعد كده؟ ان ف في الميدل، في نص القصة، عرفنا ان the selfish giant، ان الايه، ان الرجل الضخم الايه الاناني ده doesn't want to share his garden. كان للأسف doesn't، مش want to، عايز to share، انه يشارك his garden، الحديقة بتاعته دي، مع اي حد. so لذلك المترتب على كده ان one day، في يوم من الايام، he builds a big wall around it. قرر انه build، يبني a big wall، يعني حائط كبير جدا، around it، يعني around يعني حول الايه، it الحديقة دي. now the children never come، الأطفال never يعني أبدا ما بقوش come there، يجوا هناك to play، عشان يلعبوا. the days pass، الأيام عدت، and the garden is always empty and silent. الجاردن بتاعتنا أصبحت إيه؟ empty، كانت بقت دلوقتي إيه؟ بتكون دايما empty، فاضية، and silent هادئة. عشان الأطفال ما بقوش بيحضروا الإيه، ما بقوش يروحوا الجاردن خلاص. slowly، ببطء كده، the green grass، الجراس الأخضر بتاعنا، الحشائش الخضراء بتاعتنا، turns brown. يعني ايه turn؟ يعني تحولت إلى اللون البني، زي ما تكون متضايقة من اللي حصل. the leaves، كمان ايه اللي حصل لها؟ أوراق الشجر fall from the trees، وقعت من الايه، من الأشجار. then snow covers the garden، التلج بدأ cover، يغطي the garden، كل الحديقة. and all the birds، وكل ال birds and the bees والbees fly away. يعني fly away يعني يهربوا، يعني يلا بينا نقول مع بعض fly away، fly away يعني بدأوا يهربوا من المكان، ما بقوش بيحبوا المكان زي الأول. الحديقة دلوقتي بقت شبه الايه، المقبرة، ما فيهاش أي حاجة حلوة. الجراس بقت بني، الليفز وقعت من الشجر، السنو بدأ يغطي كل الجاردن، ما بقاش شكل الجاردن المتعارف عليه. spring arrives in the village، السبرينج فصل الربيع arrives يعني وصل الفيلج، القرية دي. واحنا عارفين الربيع بيكون شكله عامل ازاي. but in the giant garden، لكن في الحديقة بتاعت العملاق it is still winter، يعني still ما زالت، winter يعني شتاء. everything is under the snow، كل الأشياء بقت ايه، under the snow، بقت تحت التلج، لأن بقت مغطاة كلها بالتلج. the giant doesn't understand، الجاينت متضايق، و doesn't understand يعني مش فاهم. usually his garden is beautiful in spring، استغرب لأن عادة الجاردن بتاعته is beautiful يعني جميلة in spring، في فصل الربيع. what's wrong؟ what's wrong؟ يلا بينا، لما يكون في حد شايف ان في مشكلة وعايز يسأل ايه هي المشكلة دي، بيقول ايه؟ what's wrong؟ يعني what's wrong يعني ما هي المشكلة، ما هي؟ فضل يسأل نفسه، يراجع نفسه، what's wrong؟ ايه المشكلة؟ then one morning، في يوم من الأيام، he wakes up، استيقظ من النوم، and hears a lovely sound، وسمع hear a lovely sound صفة انه ايه، lovely يعني جميل. a little blue bird، في bird وصفه انه هو blue و little وصغير، is singing in a tree، بيغني على شجرة outside برا. بدأت ملامح الايه، الربيع تبان. then the giant hears another sweet sound، بعد كده العملاق بتاعنا hears سمع another sweet sound يعني صوت وصف انه هو ايه، sweet رائع، اخر، another اخر sweet sound صوت رائع. طلع ايه الصوت الرائع ده؟ children's laughing يعني ضحك الايه، الاطفال. في النهاية بتاعتنا the end، آخر بارت أو آخر جزء من القصة، he looks out of the window، he looks out of، يلا بينا نكرر مع بعض، يعني ينظر بخارج
look out of. look out of معناها ينظر بخارج، ينظر بخارج الايه الويندو الشباك بتاعه. and sees ورأى that the children have come back، يعني الأطفال have come back يعني رجعوا. through a hole. through a hole. يلا بينا نكرر. يعني ايه through؟ حرف الجر through ده معناه ايه؟ عبر. يبقى نقول through a hole يعني عبر ايه؟ عبر فتحة، عبر. لقوا الأطفال إن ال children come back رجعوا through a hole عبر فتحة in the garden wall في الحيطة بتاعة الحديقة اللي عملها و build it وبناها ال giant. now they are sitting in the trees. دلوقتي هم قاعدين على الأشجار بيلعبوا. and the leaves on the trees are green again. بدأت أوراق الشجر ترجع تاني لطبيعتها. on the trees are green أصبحت ايه green يعني خضراء again مرة تانية. and the flowers والورود are opening يعني ايه بقت تفتح around them يعني around them يعني حولهم. the giant feels so happy. الجاينت feels so happy يعني شعر انه مبسوط جدا to see his garden ان يشوف الجاردن بتاعته grow again ان هي ايه تنمو مرة اخرى، واكيد اتعلم درس. but in the other corner of the garden في الناحية الأخرى في one corner يعني في أحد أركان الجاردن it is still winter ما زال شتاء. يبقى what's wrong؟ ايه المشكلة؟ the giant sees a tiny boy. الجاينت شاف tiny boy يعني ايه tiny؟ tiny معناها very small. tiny دي معناها tiny بتساوي ايه؟ بتساوي كلمة ايه؟ very small. very but tiny means very small. very شاف ايه هو بقى؟ a tiny boy. a tiny boy يعني ولد صغير standing there واقف هناك. he is too small to climb up the tree. too small to. يلا بينا نكرر الستراكشر ده. too small to. too small to يعني too small to. to الصفة to معناها جدا لدرجة أن لا. جدا لدرجة أن لا. يبقى too small to معناها ايه؟ صغير جدا لدرجة أن لا. دي بنقول عليه ايه؟ الستراكشر ده بنقول عليه ايه؟ بنقول عليه to plus مين؟ plus الادجكتيف عندنا نحط بعد كده الايه؟ الادجكتيف اللي هي مين؟ هي الصفة، وبعدين نحط مين؟ to. دي معناها ايه؟ جدا لدرجة أن لا. جدا لدرجة أن. أما قال لي it's too small. الولد ده طلعت ايه؟ صغير جدا لدرجة انه مش عارف climb up into the tree. climb up. climb up يعني ايه climb up؟ يعني يتسلق. يلا بينا نقول climb up. climb up مش عارف انه ايه؟ يتسلق الشجرة. suddenly the giant understands everything. بدأ يفهم كل حاجة. now I know why spring didn't come. he says. قال أنا دلوقتي I know أنا عرفت why spring ليه الربيع didn't come ما جاش. he says. يا ترى ليه؟ اتعلم ايه؟ اتعلم ان I think أنا أعتقد it's because بسبب ان I was selfish. يعني selfish يعني أناني يعني want everything for myself. أنا عايز كل حاجة ليا أنا ومش لأي حد تاني. about my garden عن الجاردن بتاعتي. أنا كنت أناني جدا selfish جدا إن أعتبر إن الجاردن دي تخصني أنا بس. he goes out هو خرج برا and helps the little boy ويساعد ال little boy الولد الصغير climb up إنه يتسلق into the tree الشجرة. suddenly فجأة all the leaves on the tree بدأت تستجيب دلوقتي أوراق الشجر. the leaves أوراق الشجر on the tree على الشجرة open فتحت and the birds fly up into the branches. يلا نقول تاني
fly up fly up. يلا نكرر fly up. يعني fly up يعني بتطير فوق الايه the branches، يعني الفروع والأغصان بتاعة الشجر. and started to sing. بدأت تطلع فوق الفروع وبدأت تغني تاني. when you are not selfish the giant says good things happen. اتعلم الجاينت في نهاية القصة ان when عندما you are not انت ما بتكونش selfish اناني good things happen يعني الاشياء اللي صفتها جيدة happen يعني happen بتحصل. كده احنا استفدنا كل كلمات القصة. نرجع تاني على اللانجوج نوتس بتاعتنا والكلمات الجديدة بتاعتنا. تمام. الكلمات الجديدة بتاعتنا 17 قرينا مع بعض الكلمات الجديدة دي. كلمات كل اليونت قرينا الكلمات الجديدة بتاعتها. هنروح على اللانجوج نوتس ونقولها. يعني ايه يقرر ان؟ يلا بينا. decide to في طريقه للمنزل. on their way home يطير لأعلى. fly up into يمر عبر اسمها pass through. طبعا الجي والاتش عندنا هنا برضو silent letter لانه ما تنطقوش تماما. يحول الى، احنا قلنا make معناها يصنع، ويحول الى تبقى make into. يطير بعيدا اسمها fly away. يعود come back. بعيدا far from. ينظر من اسمها look out of. يقضي وقت spend time. ما الأمر أو ما المشكلة what's wrong. دي كلمات بتاعتنا بتاعت مين؟ بتاعت lesson بتاعت lesson 3. هنبتدي بقى في حل الأسئلة بتاعتنا. قابلنا شوية definitions مهمة جدا في تعريفات مهمة جدا في الليسون هنا. من أهم التعريفات عندنا كلمة hang out. وhang out معنى ايه؟ معنى يتفسح، يقضي وقت مع أصحابه. يبقى hang out معنى ايه؟ spend time with، أن تقضي وقت مع، تتفسح معه وتقضي وقت معه. relax together، تستريحوا مع بعض، يبقى بتتفسحوا. local resident اللي هم السكان المحليين أو المقيمين المحليين. مين الريزيدنت؟ المقيم المكان، يبقى معناها people who live، الناس اللي بتعيش في neighborhood، في نفس الحي أو الحي المجاور. تالت كلمة قابلتنا pass through يعني يعني يمر عبر. يبقى معناها ان انت go from one place، بتذهب من مكان إلى آخر. كلمة miss معناها يفتقد. معناها ان انت feel sad، بتشعر بالحزن. ان you cannot see or have، ان انت بتقدرش تشوف حد او بتقدرش تمتلك شيء معين. railway line معناها a road for trains، يعني طريق بيمشي عليه الترينز. نبتدي نحل أول أسئلة عندنا على lesson 3. نفتح على page 32 وأول question عندنا بيقول choose the correct answer. هنختار الإجابة المناسبة. you shouldn't be a، يعني أنت لا يجب عليك أن أنت تكون لا يجب عليك أن أنت تكون أي صفة مش حلوة. في الجملة التانية بيقول share your toys، يعني شارك اللعب بتاعتك with your friends، يعني مع أصدقائك. يبقى في الحالة دي أنت لازم تكون مش مظبوط كلمتنا selfish، ان انت تكون اناني وان انت تشارك العابك مع اصحابك، ما تخليهاش لوحدك بس. السؤال التاني عندنا yesterday، امبارح او امس we watched a theater احنا شاهدنا a theater بعد حفظ الكلمات عندنا عرفنا ان الاداء المسرحي اسمه a theater performance معناه الاداء المسرحي and it was interesting، وكان رائع. السؤال الثالث there are many different of peas،
بتوجد many different، كتير من ال E of bees، كتير من ال E بتاعت ال bees اللي هي النحل، أكيد كتير من الأنواع والفصائل اللي هي اسمها species، كتير من الفصائل بتاعت ال bees. الكويستشن التاني بتاعنا، هنروح بعد كده على صفحة page silver giant 36. 36 هنشوف أسئلة على الساوند، وهنعمل circle الساوند المختلف. read and circle the odd sound out، يعني اللي صوته مختلف. عندنا number 1 السؤال الأول saw throw thick mouse، مين اللي الساوند بتاعهم مختلف هنا؟ أكيد هيكون saw، لأن كلهم فيهم الساوند ثا اللي هي th. throw الساوند ثا، thick الساوند ثا، mouth الساوند ثا. نروح number 2 نطلع النطق المختلف. thing شيء، pass thank path، مين المختلف؟ أكيد pass، لأنه كلهم فيهم الساوند ث. thing ث، thank ث، path. number 3 seed sing sick thumb، مين المختلف؟ أكيد هتكون عندنا thumb عشان دي الساوند ايه فيها النطق الساوند ث، الصوت ث، لكن دي س seed س sing س sick. السؤال الرابع thirsty throw stuck path، مين اللي فيها الساوند مختلف؟ أكيد هتكون stuck، لأن احنا عندنا ث thirsty ث throw path ث، كلهم فيهم الساوند ث اللي هي مين؟ التي اتش تي. طبعا احنا كان عندنا في اللسن بيفرق لنا هنا بين ايه بالساوند ث وث. تعرف على كلمات فيها الساوند ث التي والاتش بنطقوا ث، زي في mouth path thing throw threaten throw mouth thanks path، كل دول فيهم الساوند ث اللي هو التي والاتش. الاس اس بتدينا الساوند س، زي sick pass sing soft seed saw mouse bus stock، دي الكلمات اللي فيها الساوند س. هنفتح page 30 36 page 30 36 ونبتدي نحل الأسئلة بتاعة lesson 3 a general exercise lesson 3 اللي هي page صفحة عندنا 37. نفتح صفحة 37 ونبتدي نحل مع بعض الأسئلة بتاعة lesson 3. أو listening عندنا بالنسبة listening استماع، بتسمع قطعة مكونة من 5 جمل وبتشوف المعلومات دي إذا كانت صح ولا غلط. بس عامة listening هنا بيكون على الدرس بتاعنا اللي هي الستوري بتاعتنا أو القصة بتاعتنا اللي قابلتنا في القصة. The giant number 1 the giant lives in a village. لما قرينا القصة عندنا كان giant live in a village، الكلام ده كان مظبوط، يبقى أكيد هنا هنكتب number، هنكتب true or false. لو الكلام ده صح هنكتب true، ولو الكلام ده false هنكتب false يعني خطأ. الكلام ده صح يبقى نكتب T اللي هي true. نروح للquestion number 2 the giant has an ugly garden. الجاينت بيمتلك ugly garden، يا ترى الكلام ده مظبوط؟ لا الكلام ده مش مظبوط، لأن هو كان بيمتلك ايه؟ كان بيمتلك a beautiful
beautiful ايه a beautiful garden، يبقى الكلام ده مش مظبوط، يبقى نكتب F false، يعني الكلام ده غلط. السؤال التالت there are tall trees in the garden، كانت بتوجد أشجار طويلة في الجاردن في الحديقة، الكلام ده كان مظبوط ولا لا؟ مظبوط. في الحالة دي هنكتب هنا ايه T true، ان الكلام ده مظبوط حقيقي. for there aren't any flowers، لا توجد flowers ورود in the giant garden، في ايه حديقة الايه الرجل الضخم، الكلام ده مظبوط؟ لا مش مظبوط، هيبقى اكيد true حقيقي ولا false غلط؟ اكيد هنقول false، فنكتب F false، لان احنا كلنا عارفين ان كانت there aren't كان هنا بينفي، بيقول لا توجد flowers في الجاردن، لا كانت موجود في flowers كتير. question تاني بيقول listen to the dialogue، هنسمع الايه الدايلوج بتاعنا ونختار ال correct answer الإجابة الصح from A or B. برضو ده استماع، انت هتسمع، انا هقول لكم number 1 did Adam move to another city، انتقل إلى مدينة أخرى؟ yes he did. كده هنختار number A و number B، كده احنا استمعنا كلنا، انا قلت لكم yes he did، يبقى هنختار رقم A. نروح لنمبر 2 Adam moves to a new apartment، آدم انتقل لنيو apartment، يبقى هنختار، يبقى انتوا كلكم سمعتوا دلوقتي انا قلت apartment ولا holiday flat؟ قلت apartment، يبقى نختار number A. number 3 نسمع كلنا كويس ونختار الإجابة الصح. Adam's apartment is in Cairo، Adam's apartment is in Cairo، يبقى احنا كلنا سمعنا ان شقة آدم فين؟ آدم فين؟ in Cairo، يعني في القاهرة، فكده هنختار A B. السؤال الرابع في listening، اسمعوا كويس. life is expensive in the new city، life is expensive in the new city، سمعتوا هنا ايه expensive، هناخد expensive. طب لو احنا سمعنا في number 4 in the life is great in the city، يبقى هناخد رقم B اللي هي great. السؤال اللي بعد كده عندنا read match A with B، هنوصل بكولمن A بالعمود A لكولمن B العمود B عشان نكون جملة ليها معنى. number 1 the railway line، خط السكة الحديد is بيكون that's nice، ده لطيف. out with friends، برا مع أصدقائه. is the park، بيكون الحديقة. theater performance، الأداء المسرحي. people who live in a neighborhood، الناس اللي بتعيش في الحي السكني الجيران. roads for the train، طريق للقطارات، يبقى هتكون ايه؟ اكيد هنوصلها بنمبر F، دي تبقى نمبر 1 عشان تكون لي معنى ايه؟ ان خط السكة الحديد هو طريق للقطارات، يبقى كده كونت معنى. نروح لنمبر 2 let's watch a، يلا بينا نفكر let's watch ايه عشان تكمل المعنى؟ أكيد هتكون let's watch a theater performance، يعني ايه theater performance؟ يعني الأداء المسرحي، هو دي الحاجة اللي احنا watch بنشاهدها. number 3 local residents، السكان المحليين are بيكونوا، نوصلها بإيه؟ مظبوط هنوصلها بإيه عشان السكان المحليين هم الإيه؟ هم ال people، الناس اللي who live اللي بيعيشوا in a neighborhood في الحي السكني. 4 he likes to hang، هو بيحب انه hang يتفسح، يبقى hang ايه؟ مظبوط بيبي hang out with friends، مع الأصدقاء، يبقى كده أنا كونت معنى إن هو بيحب إنه يتفسح with his friends مع أصحابه، يبقى كونت جملة ليها معنى. number 5 my favorite place، مكاني المفضل، هوصلها مظبوط، هنوصلها is the park اللي هو الحديقة، وكده كونت معنى ان مكاني المفضل بيكون البارك الحديقة، يبقى كونت معنى. السؤال اللي بعد كده read the text، هنقرا النص and answer the questions، وهنجاوب على الأسئلة. Hi Samer, how are you? I'm well and New York is great.
Our apartment is on the 16th floor. So we have a great view of the city. فاحنا عندنا منظر طبيعي للمدينة. في الباراجراف التاني ده باراجراف 1 كده باراجراف 2. نيويورك اللي هو الايه الباراجراف التاني اللي عندنا. New York has a lot of green spaces مساحات خضراء. There are also a lot of projects فيها مشاريع بتقدر تخلق لنا create parks و green areas ومناطق خضراء in parts of the city في أجزاء المدينة that no one uses now مفيش حد بيستخدمها دلوقتي like the famous High Line زي خط السكة الحديد المشهور. It passes through our neighborhood هو بيعدي على الحي السكني بتاعنا. So I often go there فأنا بروح هناك with my parents مع والدي. It's really cool ده شيء لطيف جدا. Years ago High Line was a railway line كان زمان خط سكة حديدي. But in the 1980 في 1980 trains stopped القطارات توقفت using it. Some local resident had an idea جات لهم فكرة to make the old railway يخلوا الطريق السكة الحديد القديم ده into a big long park إلى حديقة كبيرة وطويلة. Now it's a green space هو دلوقتي مساحة خضراء with more than 500 species أكتر من 500 فصيلة من البلانتس النباتات and the trees in it والأشجار جواها. طوله it's 2.5 kilometers 2.5 كيلومتر طوله. and when you walk through it لما بتمشي فيه you can see artworks أعمال فنية watch theater performance وتشاهد أداء مسرحي and eat delicious food وتاكل طعام لذيذ and just hang out with friends وتتفسح مع أصحابك there هناك. I think it's my favorite place in New York أفضل مكان عندي في نيويورك ويل. نبتدي في حل الأسئلة بتاعتنا اللي على القطعة دي. The text is mainly about احنا قلنا text قبل كده معناها الايه النص ده is about يعني about عن هو عن ايه النص ده بيتكلم عن ايه اصلا النص بتاعنا ده كله اكيد بيتكلم عن الهاي لاين. ايه الهاي لاين ده اللي هو خط السكة حديد اللي تحول الى ايه الى they make into حولوا in green space يعني مساحات خضراء. السؤال التاني عندنا the underline where the phrase passes through الكلمة اللي تحتها خط underline يعني تحتها خط pass through يعني يمر عبر means معناها يا ترى معناها cut down نقطعه moves between يتحرك بين goes up يروح فوق ولا looks forward يعني يبحث عن keep pass through يعني بيمر عبر يعني بيتحرك ما بين حاجات يبقى هناخد moves between يعني يتحرك بين الأشياء يعني عبر. نروح للquestion. أول question عندنا بيقول answer the following question هتجاوب على الأسئلة دي من القطعة. What can people do in the high line what إيه الأشياء اللي people do بيعملوها in the high line بيعملوها في الهاي لاين. يلا بينا نرجع للقصة ونشوف كانوا بيعملوا ايه. What can people do in the high line What can people do in the high line نقرا كده مع بعض. عيدي القطعة نبص نلاقي الإجابة فين. كانوا what did you do in the high line so في الباراجراف ده ولا الباراجراف ده What can people do in the high line تمام أنا شايفك عرفتوا الإجابة من أول هنا لحد you can see artworks بس لا you can watch theater performance and eat delicious food and hang out with friends there وتتفسح مع أصحابك هناك. كل دي يا جماعة إجابة السؤال التالت. يبقى هنكتب هنا مع بعض إجابة السؤال التالت وهنكتبه كله من أولها. نروح على السؤال الرابع بتاعنا. السؤال الرابع بتاعنا بيقول لنا ايه does ولو ابتديت does دي تعتبر ايه فعل مساعد. طالما ابتدينا بفعل مساعد يبقى هنجاوب ايه
yes or no. طب تعالوا نراجع مع بعض هي ايه الافعال المساعدة اصلا. يلا بينا. ايه دي does، انجي does فعل مساعد. لو ابتدينا اي سؤال بقى او is am او is او or وايه كمان او do او does او can، ماشي، او could او will او would او shall او should او was او were او have او has، كل دول يعتبروا افعال مساعدة. لو ابتدينا باي فعل مساعد يبقى ده سؤال بنجاوب عنه ب yes or no. تمام. does وائل like living، هو بمعنى هل هنا بقى، هل وائل like living بيحب يعيش on high buildings على المباني الكبيرة؟ ده أول جزء من السؤال، إن أقول أو لأ. and why. يلا بينا نرجع للقطعة بتاعتنا برضو ونشوف يا ترى وائل like living بيحب يعيش في الإيه on high buildings على الأماكن العالية ولا لأ. ايه دي القطعة بتاعتنا. يا ترى وائل قال لنا انه بيحب يعيش في الايه في الاماكن العالية. ميس انا بدور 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 ما لقيتش. يا ترى كانت في paragraph 1 هنا ولا في paragraph 2 ولا paragraph 3؟ مظبوط، انا لقيتها. عم قايل ايه our apartment is on the 16th floor so we have a great view of the city. يبقى معنى كده ان احنا هنجاوب yes ولا no. ده بيعيش في الايه في الطابق ال16 و have a great view of the city. يبقى يا ترى هو مستمتع ولا مش مستمتع؟ يلا بينا نجاوب السؤال بتاعنا. يبقى for اول حاجة هنقول ايه does he like living on high buildings؟ اكيد هنقول yes. كده احنا جاوبنا اول جزء. ده بيعيش فين؟ بيعيش في الدور ال16. طب يا ترى why ليه؟ يا ترى why ليه بقى؟ مظبوط، عشان because. طبعا لما نيجي نقول why عندنا لماذا، ماشي، يبقى بنجاوب مين؟ because. بنجاوب because. فهنقول ايه بقى السبب؟ because he can enjoy، انه يستمتع، موجود عندنا في القطعة enjoy زي ايه؟ the beautiful view. the beautiful view. ايه ال beautiful view ده؟ يعني المنظر الطبيعي الرائع بتاع الايه بتاع المدينة. طب يا ميس احنا متعودين بنطلع كل حاجة من الجمل من الايه من القطعة التكست بتاعنا او النص بتاعنا. يلا بينا نطلعه من النص بتاعنا. نطلعه من النص بتاعنا. فين القطعة؟ عم قايل لي هنا دي اجابة ايه اهي our apartment is on the 16th floor so we have a great view of the city. يبقى دي اجابة الايه السؤال الرابع بتاعنا. عشان هما بيقدروا في الحالة دي ان هما ايه يستمتعوا بالgreat view of the city. دي إجابة number 4. عشان هو من فوق هيقدر ايه يستمتع بالgreat view of the city اللي هو المنظر الطبيعي بتاع المدينة. كده نكون خلصنا القطع. هنروح بعد كده reorder اللي هو مين إعادة كتابة الجملة. لازم نتفق مع بعض ان الجملة عندنا بتتكون من ايه فاعل وفعل ومفعول. جملة في الانجليش بتتكون من ايه فاعل وفعل ومفعول. فانا نمبر 1 عندي برتب جملة، نمبر 2 برتب جملة، 3 برتب جملة، 4 برتب جملة. يبقى برضو هتكون بنفس اركان الجملة. نبتدي نمبر 1 عندنا. نمبر 1 بيقول our يخصنا، أنا miss بفتقد، much كتير، food طعام، so جدا أو لذلك. once عندنا ما نلاقي كلمة زي our عندنا، يعني our دي معناها ملكنا. ندور على الحاجة اللي ملكنا أصلا. هي ايه الحاجة اللي ملكنا هنا؟ الفود. يبقى معنى كده ان الكلمتين دول هيكونوا مع بعض. الكلمتين دول هيكونوا مع بعض اللي هي مين بقى؟ اللي هي كلمة food مع كلمة ايه مع كلمة our. الاتنين هيكونوا يخصوا بعض الاتنين. كلمة مين؟ food و our. نحط دي
our food يعني طعامنا. يلا بينا نرتب جملتنا اللي هي بتتكون من ايه؟ فاعل وفعل، فاعل وفعل ومفعول. I، فين الفعل؟ مظبوط. miss، بفتقد مين؟ الطعام بتاعنا. طب انا هقول ايه بقى؟ food بس ولا احنا اتفقنا خلاص نقول our food؟ يبقى نقول our food يعني انا بفتقد الطعام بتاعنا so much، يعني so much يعني جدا. نروح كده يبقى ليها معنى ان انا بفتقد الطعام بتاعنا جدا، يبقى كونت جملة ليها معنى. نروح number 2 the selfish الاناني anything ولا شيء doesn't لا boy ولد share يتشارك. دي جملة يعني فاعل وفعل ومفعول. يلا بينا هنقول ايه؟ the selfish يعني السلفش الايه؟ الاناني. طب السلفش دي انا بوصف بيها مين؟ السلفش ايه؟ مظبوط boy. كده معناها ان ايه؟ الولد اللي صفته ان هو اناني. ماشي، ماله؟ ندور بعد كده على ايه؟ على الفعل. بيعمل ايه الولد ده؟ مظبوط، انا لقيت الفعل اللي هو مين؟ share. اللي هو مين؟ share. طب انا هقول share. طب يا ميس مش احنا لما بنيجي ننفي بنحط مين؟ not قبل الفعل. مظبوط، يبقى هنقول share doesn't ولا نقول doesn't share؟ هنقول doesn't عشان نحط النفي الاول، ونقول doesn't share. doesn't share يعني لا يتشارك. doesn't share ايه بقى؟ مفيش غير كلمة واحدة اللي هي anything. anything يعني ولا شيء. كده احنا كونا الجملة معناها ان الولد اللي صفته ان هو ايه؟ اناني doesn't share لا يتشارك anything اي شيء مع اي حد. نروح للسؤال التالت. there is park حديقة there is يوجد near قريب a big كبير river نهر the اللي هي الألف واللام. there is احنا قلنا there is دي معناها ايه؟ بيوجد، وطالما قال لي there is يبقى بيوجد حاجة واحدة بس، يبقى في الحالة دي اقول ايه؟ there is بيوجد ايه؟ يجي وراها اسم مفرد. بيوجد ايه؟ انا لقيت اسم مفرد، لقيت river ولقيت park. ماشي، يا ترى انا هقول في river وبعدين park ولا هقول park وبعدين river؟ وفي حرف الجر near، يبقى البارك هي المفروض جنب الايه؟ الريفر، لان الريفر ثابت. البارك دي بنبنيها احنا جنب الريفر. you know there is a park. طب يا ميس هنا في عندي صفة اسمها big. طب البيج دي بتوصف مين؟ بتوصف البارك. يبقى بقول there is a big park مالها؟ near بالقرب من the river النهر. كده كونت معنى جملة ان بتوجد حديقة صفتها ان هي كبيرة near the river يعني بجوار النهر. نروح لنمبر 4 garden حديقة have بيمتلك a حاجة واحدة they هما wonderful. الجملة هتكون ايه بقى ترتيبها؟ الفاعل بتاعنا they هما مالهم؟ يعملوا ايه هما؟ ندور على الفعل لقيناه اللي هو have. they have هما بيمتلكوا garden. طب في wonderful دي مش wonderful دي بنوصف بيها garden، يبقى نقول a wonderful garden يعني هما بيمتلكوا حديقة رائعة. كده يبقى كونا معنى هما بيمتلكوا حديقة صفتها ان هي رائعة. نروح على write الايميل ونراجع مع بعض هو خطوات الايميل كانت ايه يا جماعة؟ to from subject الى من subject الموضوع. هاي واسم المرسل اليه، جملة استفتاحية، وفي الاخر بنكتب جملة ختامية ونمضي في الاخر. نبتدي نكتب الايميل بتاعنا بس بعد ما نطلع مين؟ المرسل والمرسل اليه وهكذا. بيقولك write an email of 50 words about neighborhood عن الحي السكني بتاعك to your friend علي لصديقك علي
يبقى الاسم علي ده يعتبر ايه؟ مظبوط، المرسل اليه، عشان بيقول لي to. your friend's email address، العنوان البريد الالكتروني بتاع صديقك احمد @yahoo، علي احمد @yahoo.com، ده البريد الالكتروني بتاع المرسل اليه. your name، اسمك is مجدي، يبقى مجدي ده اسم الايه، مجدي هنا يكون اسم المرسل اللي باعت الايميل. and your email address والبريد الالكتروني بتاعك اسمه ايه؟ اسمه مجدي @yahoo.com. بالحالة دي انا طلعت كل حاجة انا محتاجها. الجايدنج elements دي اللي هتساعدك، الافكار اللي هتساعدك تكتب الايميل، هتتكلم عن what do you like about your neighborhood، ايه اللي انت بتحبه في النيبرهود، and what can you do there، وتقدر تعمل ايه هناك. نبتدي كتابة الايميل بتو، يعني تو الى، هو مين المرسل اليه يا شباب؟ مرسل اليه طلع to your friend مين؟ علي. هنكتب ايه؟ علي ولا هنكتب البريد الالكتروني بتاعه؟ هنكتب البريد الالكتروني بتاعه اللي هو مين بقى؟ علي احمد، علي احمد ايه at yahoo.com، ده البريد الالكتروني بتاع المرسل اليه. طب احنا عايزين البريد from، يبقى عايزين من، يبقى عايزين البريد الالكتروني بتاعك انت البريد الالكتروني بتاعك هنا ايه؟ مجدي. يبقى هنكتب ايه في from؟ يلا بينا، هنكتب مجدي at yahoo.com. بعد كده هنكتب مين؟ السبجكت اللي هو مين؟ الموضوع. طب فين الموضوع يا ميسا؟ هو فوق بيقولي about، اللي بعد about ده هو الايه؟ هو الموضوع بتاعنا، ده اسمه ايه؟ الموضوع اللي مين؟ neighborhood، neighbor. يبقى انا اكيد هكتب فين؟ هكتب في السبجكت بتاعي my neighborhood، my neighborhood، يعني الحي السكني بتاعي. ابتدي الايميل بتاعي بايه بقى؟ ان اكيد هقول مين؟ هقول hi او hello واسم الايه؟ المرسل اليه، اللي هو كان ايه اسم المرسل اليه؟ تعالوا نشوف. المرسل اليه بتاعنا كان اسمه علي، والمرسل كان اسمه مين؟ مجدي. يعني اللي بيبعت الايميل دلوقتي اسمه مجدي وبعته لمين؟ لعلي. نرجع تاني هنقول هلو مين؟ هلو علي، بس طبعا لازم نكتب هنا علي كابيتال لتر، لكن في البريد الالكتروني مش لازم نكتب كابيتال لتر ابدا. بعد كده المفروض ان احنا نكتب الجمله الاستفتاحيه. الجمله الاستفتاحيه اللي هي بتاعتنا ايه؟ هنسلم عليه نقول له how are you، او ممكن نقول how are things، يعني كيف الحال. بعد كده نقول له ان انا هبقى ابعت لك الايميل ده ليه. يقول له I am sending the email to tell you about، عشان اخبرك عن ايه؟ my neighborhood، my neighborhood يعني الايه؟ my neighborhood يعني الحي السكني بتاعي، neighborhood. بعد كده اكتب كذا جملة عن الموضوع بتاعي. هو اصلا قايل لي فوق ان انا ايه؟ ان انا اتكلم عن ايه؟ عن الحاجات اللي انا بحبها في النيبرهود بتاعتي والحاجات اللي انا بعملها هناك. ابتدي بقى اقول ان في النيبرهود عندي حاجات كتير جدا. يعني ايه؟ اشجار، وعندي ورود، وعندي حاجات كتير جدا. يبقى اقول ايه هنا؟ او قايله ان I have a lovely neighborhood، يعني أنا عندي حي سكني لطيف جدا، neighborhood. إن في عندي parks، في عندي حاجات كتير جدا. يبقى نقوم قايلين there، بيوجد there إيه بقى؟ there is a big park near my house، عندي في بارك كبيرة جنب ايه؟ جنب بيتي. بس كده؟ لا، اقول ان انا عندي حاجات كتير. عندي ايه غير البارك؟ I
ممكن نقول ان there are a lot of trees and flowers in the park. ممكن نقول ان في كمان ايه، في طيور بتغني على الاشجار. there are a lot of trees. a lot of مين؟ a lot of birds on the trees. تمام. ايه تاني اللي عاجبك في البارك بتاعك، في النيبرهود بتاعك؟ ان احنا مش عندنا باركس بس، عندنا ريستورانت وعندنا مين، وعندنا سينماز وعندنا الحاجات دي. بقى نقوم قايلين there are a lot of restaurants in our neighborhood. عندنا ايه، عندنا مطاعم كتير في النيبرهود بتاعتنا. ايه تاني بتحبه في النيبرهود بتاعتك؟ ان احنا عندنا movie theater. بنقول there is a movie theater. يعني movie theater يعني عندنا مسرح حلو جدا هناك. تمام. دي الحاجات اللي انت بتحبها بتحبها في النيبرهود بتاعتك، اللي هي الحاجات اللي هي طبعا اول فكرة عندنا، اللي هي اول واحدة، اللي هي what do you like about your neighborhood. انت بتحب فيها عن ايه؟ فيها باركس وفيها حاجات كتير. ايه تاني موجود عندنا؟ ليه بقى انت، الفكرة التانية عندنا اللي كان بيقول مش اللي انت بتحبه، ايه اللي انت بتعمله في البارك بتاعتك؟ انا بعمل حاجات كتير. انت ايه بتلعب في البارك؟ I can play in the park. تقدر تعمل ايه تاني في البارك بتاعتك؟ I can watch ايه movies، أو I can watch theater performances اللي هي الأداءات المسرحية. ممكن أكون أقول I can watch films in the theater. أقدر أشوف الفيلم فين؟ في الثياتر. ايه تاني بتقدر تعمله هناك؟ I can hang out with friends. I can hang out with friends. دي كلها حاجات تقدر ان انت تستمتع بيها في النيبرهود بتاعتك، بما ان في هناك ايه باركس وفي restaurants وفي حاجات كتير. I can enjoy eating different food or delicious food. كل دي حاجات تقدر تعملها فين؟ تقدر تعملها في النيبرهود او في الحي السكني بتاعك. في حاجات تانية تقدر تعملها؟ اكيد ممكن اقدر اعمل حاجات كتير. ممكن ان انا العب، ممكن ان انا اغني، ممكن ان انا اشاهد الاشجار والحاجات دي. I can enjoy watching birds and trees. بقدر ان انا استمتع بمشاهدة ومشاهدة الطيور والحاجات دي كلها. كده احنا خلصنا المفروض الايميل بتاعنا. قبل ما نختم الايميل بتاعنا، قبل ما ننهي الايميل بتاعنا، لازم ننهي بايه؟ صح، احنا لازم نكتب الجملة الختامية بتاعتنا. الجملة الختامية بتاعتنا اللي هي عبارة عن ايه؟ ان انت بتقوله حظ طيب او اراك لاحقا، ولازم تمضي طبعا، يعني تقول اسمك في الاخر. صح ولا لا؟ هنبتدي هنا نقول ايه بقى الختام بتاعنا؟ write me soon. يعني write me soon يعني اكتب لي. write me soon your news، او write me your news يعني قول لي اخبارك. او ممكن نقول حاجة تانية best wishes. احنا ممكن نقف على كده ونقول حاجة واحدة بس اخيرة، اللي هي مين؟ ان احنا نمضي. هو مين اللي هيمضي، المرسل ولا المرسل اليه؟
المرسل هنا كان اسمه ايه؟ يلا بينا نرجع ونشوف مين اسم المرسل. المرسل إليه كان علي، والمرسل كان مجدي. فاحنا اكيد هنمضي في الاخر بمين؟ بمجدي. يبقى هنقول write me your news. sorry write me your news، ونمضي في الاخر خالص ونقول مجدي. كده نكون خلصنا lesson 3 الدرس الثالث في الوحدة الأولى، وانتظرونا في باقي الليسنز بتاعت unit 1. وأشوفكم على خير إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.